اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. الناس اللي متابعة القناة حضروا وشافوا الكرسي المحمول. النهاردة بقى هنعمل الترابيزة المحمولة او الطاولة المحمولة. يلا بينا نجيب القهوة ونبدأ مع بعضينا. هنحتاج سدابة كونتر 12 مللي 7.5 في 65 سنتي، وبأي علبة سبراي هندور الأطراف. بمنشار الأركت بقى هناكل الدوران اللي رسمناه. في الفيديو ده مش هنحتاج أدوات غير بس منشار الأركت والشنيور. بالشكل ده كده نص دايرة كاملة بس قصة نضيفة. بمسطرة علام هنحدد نص السدابة من الجنب ومن فوق عشان نحدد مركز نص الدايرة اللي عملناه. لو كنا رسمناها بالبرجل كان الأمر بقى أسهل. في النص بقى هنعمل ثقب ببونطة 8 مللي بالشكل ده، يكون مناسب للمسمار ال 8 مللي اللي هنستعمله بعد كده. وبنفس الطريقة هنعمل كمان 3 سدايب، يبقى المجموع 4 اللي هما رجلين الترابيزة. هنحتاج بقى لقطعة كونتر برضو 12 مللي تكون 75 سنتي في 45 سنتي، وعلى ظهرها هنعمل تقفيلة من 4 سدايب ارتفاع 7 سنتي ونص برضو، بحيث ان الرجلين تركب بالشكل ده كده، واحدة هنا كده وقصادها واحدة الناحية التانية، ورجل هنا قدام الرجل دي واختها الناحية التانية ورا الرجل دي. وزي ما انتم شايفين في هنا كده حتة فاضية عشان الرجل مفروض ما توصلش للآخر، عشان هيكون هنا في مسمار اللي بيحرك الرجل دي. عشان كده قصيت حتتين صغيرين، واحدة هتركب هنا كده وطبعا تكون بنفس الارتفاع، والتانية هتركب هنا كده. كده المسمار اللي ماسك الرجل هيركب هنا ويتمسك بالصامولة وهيخلي الرجل تتحرك بالشكل ده كده. هنشوف دلوقتي. في الأول خلينا نقفل المربع ده ونركبه بطريقة قوية ومتينة بالكوائل ببنطة نفس مقاس الكويلة مع شريط علام. هنعمل كام فتحة في الخشبتين وهما متعامدين على بعض تمام. نحط شوية غيرة، نجيب الكويلة برضو نغطيها بشوية غيرة، ندق الكويلة مكانها وكويلة تانية وكويلة تالتة، وننشر بقى الزيادة بالمنشار. زي ما انتم شايفين انا مقفل على الخشبة الكونتر بسدايب قوية عشان لما اضرب فيها البنطة او ادق الكويلة الكونتر ممكن يتشرخ، انما الخشبتين دول بالقمط بيدوها قوة بحيث ان عملية الثقب والدق ما تشرخش الكونتر. مهم قوي الحركة دي لو عايز تحافظ على الكونتر بتاعك. خلينا نفك كده ونشوف حصل شروخ. الحمد لله نضيفة زي الفل. بنفس الطريقة هنقفل باقي الأجناب. بعد كده بالغيرة وكم مسمار هنقفل سطح الترابيزة بتاعنا عادي جدا، مفيش مشكلة. عبال ما الترابيزة تنشف خلينا نكمل شغل في الرجلين. دول أول رجلين هيتفتحوا بالشكل ده كده، هنركب فيهم وصلة بسدابة بالشكل ده. بس زي ما احنا شايفين انا فاتح في السدابة دي فتحتين عشان الصواميل بتاعة المسامير هتبقى في الفتحات دي، وهنركبهم فوق الفتحات بمسمارين وشوية غيرة. ادي جوز رجلين وادي الجوز التاني، وده ميكانيزم الحركة. نركز بقى في التركة دي لانها اهم حتة. لازم نركب سدابة في الرجلين من تحت عشان نديها متانة. سدابة 3 سنتي تكون طبعا نفس المسافة بين الرجلين، وهنركبها هنا تحت يعني على بعد 8 سنتي مثلا من طرف الرجلين بس تحت، ونثبتها بالغيرة برضو ومسمارين. تمام. لكن جزء الرجلين التانيين هيبقى النظام مختلف. السدابة برضو 3 سنتي لكنها بطول المسافة بين الرجلين شامل سماكة الكونتر، لانها هتركب فوق الرجلين من بره مش من جوه. السدابة دي ساقطة بين الرجلين لكن السدابة دي فوق الرجلين. ماشي الكلام؟
تمام كده، ركبنا السدايب اللي بتدعم الرجلين. مفروض بقى الرجلين دول هيبقوا من تحت ودول هيركبوا عليهم من فوق. بس زي ما احنا شايفين السدابة اللي تحت بتصدم في الرجل اللي من فوق، فاحنا هنعمل فتحة هنا كده عشان تبات فيها الرجل عادي وتنزل للآخر. بس مش هنحدد مكان الفتحة فين دلوقتي، لما نركب الرجول كلها في مكانها الأول عشان الفتحة تبقى في مكان سليم. نجيب بقى الطاولة ونسقط جواها الرجول كلها، وبأي بقى مسطرة علام نحدد مكان السدابة العرضية مقابلة الرجل فين، وهنقص بقى الجزء ده بمنشار الأركد. عملت بقى فورمة أو اسطمبة بنفس شكل الدوران الرجلين وفيها ثقب في نفس المكان، بحيث إني لما أركبها هنا تدلني على مكان فتحة المسمار وأقدر أعمل الفتحات بتاعتي في أجناب الطاولة نفسها. بالشنور بقى هنعمل الثقوب. تمام، الرجل بتتحرك بسهولة، عشان كده الدوران لازم يكون مقصوص صح وبنظافة. بعد كده بقى المسمار بتاعنا مع وردات وصامولة، وهنركب بقى الرجول بتاعت الطاولة في مكانها. تمام جدا، الرجل بتفتح بسهولة ويسر. لكن الرجل لما بتفتح هيبقى سهل ترجع تاني، مش هتبقى ماسكة في مكانها، والترابيزة على الأقل هترقص مننا. عشان كده جبت قطعة خشب صغيرة طولها 10 أو 12 سنتي بنفس الارتفاع بتاع الأجناب، وهركب فيها مفصلتين صغيرين. هنركبها هنا كده بالشكل ده، بحيث انها تدعم الرجل لما تكون مفتوحة ويمنعوها من انها ترجع او تتمرجح. ولما اقفل جزء الامان ده الرجل هيبقى سهل ترجع مكانها تاني. الله ينور يا عمدة. نركب بقى جزء الامان ده بمسامير صغيرة. تمام جدا كده، الميكانيزم بتاع الترابيزة اكتمل وبقت جاهزة. ممكن بقى نعمل اي مقبض من الخشب برضو ونركبه في نص الترابيزة عشان نشيلها منه. نقفل بقى الامان والرجلين ويلا بينا نطلع نشرب القهوة على الكورنيش. سهل بقى نفتح الرجلين ونقفل الامان ونحط الترابيزة، وكمان نستعمل الكرسي المحمول. سلام عليكم. صحيح، احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناة الا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير، والسلام ختام. مهم قوي الحركة دي لو عايز تحافظ على نظافة الكونتر. مهم قوي الحركة دي لو عايز تحافظ على نظافة الكونتر مهم قوي الحركة دي لو عايز تحافظ على نظافة. استغفر الله العظيم يا رب. مهم قوي الحركة دي لو عايز تحافظ على نظافة الكونتر بتاعك. مهم قوي الحركة دي لو عايز تحافظ على الكونتر بتاعك.